على الهدى، على الهدى للمعلم عباس. في عندك فيديو بدي اياه ينشطب من على وجه الارض. سلام. أهل هالحارة بيكملش يومهم إلا بقصة جديدة يعلكوها. داوود، في حجة بدها تشوف عباس، في حجة تحت بدها تحكي معك. فبدك تصدق نص اللي بتسمعه وثلثين اللي بتشوفه. كل ممنوع مرغوب. سألت عن الشاب اللي طلب لها، والله بيقولوا ابن عالم وناس. لا. لسه المخفي أكثر من المكشوف. في شي تاني مخبي علي؟ بتعرف شغلة؟ أنا بديش ضلني عايش بالحارة هاي.